مرحب بيكم. اليوم معانا فيلم الإثارة والرعب والخيال، فيلم ميرميد بحيرة الموتى، عن مخلوقة زي عروسة البحر والنداهة عندنا كده، بتعيش في البحيرات وبتجر الرجالة لموتهم. والقصة دي مأخوذة عن أسطورة روزالكا. بنرجع ل20 سنة ورا، بنلاقي راجل واقف بالقرب من البحيرة وبتقترب منه زوجته، ولما كان بيستدير ناحيتها بتحس إنه هو مسحور بعروسة البحر، وبتلاقيه فجأة بيقفز للبحيرة وبيختفي تحت سطح المية. وساعتها بتطلب زوجته إن يتم أخذها بداله لعروسة البحر. ولما بيظهر زوجها على سطح المية في حالته الطبيعية وبتساعده زوجته على إنه يخرج من المية، بنلاقي زوجته نفسها هي اللي بتتسحب فجأة للمية بواسطة قوة غريبة مش شايفينها. زوجها بيحاول مساعدتها، ولكن شيء ما بيسحبها لداخل البحيرة. وبنرجع تاني لوقتنا الحاضر. اليوم بنلاقي فتاة اسمها مارينا في حمام السباحة مع خطيبها روما اللي بيعلمها السباحة فيه. في نفس الوقت بنلاقي ليا صديق روما قفز للحمام السباحة عشان يتحدى روما بسباق سباحة. بيروحوا هما الاتنين لحمام سباحة آخر للتسابق هناك، وبيتركوا مارينا عند حافة المسبح. وبتحاول ساعتها مارينا السباحة بمفردها، لكنها بتبدأ في الغرق وروما ما بيشعرش بيها إطلاقا. بعد السباق ما بينتهي بيكتشف إنها غرقت وبيروح ينقذ حياتها بسرعة. بعد الحادث ده مارينا أصبحت غير سعيدة مع روما. في نفس الليلة روما راح مع صديقه ليا في زيارة لمنزل قديم مبني على حافة البحيرة. ده منزل والده اللي ما شافوش من سنين، لكنه أرسل لروما مفتاح البيت ده عشان يبيعه. روما بيقول لصديقه إن وفاة والدته حصلت في البحيرة بالقرب من المنزل ده بعد محاولتها إنقاذ والده من الغرق. ومنذ ذلك الحين أصبح والده في حالة مش طبيعية وراح يعيش بعيد عنه وعن أخته. وهنا بيبان لنا إن الشخص اللي كان واقف بالقرب من البحيرة في البداية هو والد روما. هما الاتنين روما وصديقه ليا بيتفقدوا المنزل المهجور، وبيلاحظوا إن الطابق السفلي أو البدروم مملوء بالماء. ليا بينظم حفلة لروما، حفلة توديع العزوبية، لأنه كان على وشك الزواج من مارينا. لكن روما مش في حالة مزاجية جيدة، فبيغادر ويروح يجلس على حافة البحيرة، وبيحاول يتصل بمارينا من هناك لكنها كانت مشغولة وما ردتش عليه. روما نط في البحيرة للسباحة وللتدرب على بعض القفزات، وأثناء ما روما بيعوم بيشعر بوجود شيء ما هناك وبيخرج من البحيرة. وساعتها بيشوف بنت غريبة بترتدي قميصه وبتمشط شعرها بمشط خشبي، وبدون وعي منه لقاه بينجذب ليها وبيقترب منها وبيقبلها. والبنت في ابتسامة عريضة بتسأله هل بتحبني؟ مارينا بعد كده بتتصل بروما، ولكن مفيش أي استجابة. في صباح اليوم التالي أصدقاء روما راحوا يبحثوا عنه ولقوه نايم على حافة البحيرة. ولما بيستيقظ بيسأل عن الفتاة. ليه صديقه بياخد ملابسه اللي كانت موجودة على الأرض، وهناك لقى برضه مشط الفتاة الخشبي فخده معاه. مارينا وجدت نفس المشط في الغسيل وهي بتغسل ملابس روما. روما مش طبيعي وأصبح أداؤه منخفض في السباحة بعد الحادثة دي. مدربه بينصحه بممارسة المزيد من التمارين. وأثناء ما هو بياخد دش بعد التدريب بيواجه أحداث غامضة. بتروح عريسته البحر خلفه وبتطرح عليه نفس السؤال، انت بتحبني؟ ولما بيستدير علشان يشوف مين اللي بيسأله السؤال دون ما بيلاقيش حد. في المنزل وهو على السرير بيشعر روما ان في حد بيدغدغه في رجله، وبيظن انها مارينا اللي بتعمل كده، لكن لما بيقوم والتفت ما بيشوفش حد. ولانه بيعاني من الحمى فمارينا دلوقتي بتعتقد انه مريض بسبب التدريب. مارينا نيمته، وبعدها راحت عملت مكالمة فيديو مع اخت روما اسمها أولجا، وبتقول لها حالة روما اصبحت غريبة وبتصرف بغرابة، وبتوريها المشط اللي لقيته في الغسيل. أولجا اتصدمت لما شافت المشط لأنها افتكرت نفس المشط ده شافته في صور لوالده ووالدته. في اليوم التالي بيقفز روما في حمام السباحة للتدريب، ولكنه هو بيسبح تفاجأ إنه لقى نفسه في وسط البحيرة. بيخرج من المية وبيصادف نفس عروسة البحر وهي بتسأله مرة تانية نفس السؤال، هل بتحبني؟ لكن المرة ديت أجابها لأ، فتحولت في شكل عروس البحر وبدأت تصرخ فيه. قبل ما بيستعيد وعيه لقى نفسه على حافة حمام السباحة من تاني. وجد روما نفسه في المستشفى بعد كده بسبب الجفاف اللي تم تشخيصه من قبل الطبيب. هناك كان قاعد معاه مارينا وأولجا وليا، وفضل يحكي لهم القصة من أولها. مارينا لما سمعت الجزء بتاع التقديم من القصة غضبت ومشي، وروما راح مشي وراها ولكنه مش قادر يمشي بسبب انه مريض. فجأة مارينا بتسمع صوت غريب وبتمشي في اتجاهه. روما بيتتبعها هو كمان لحد ما وصل لغرفة تانية. هناك بيلتقي مرة تانية مع عروسة البحر، والمرة دي كانت في شكل مارينا. ولما مارينا وصلت لنفس الغرفة قفلت الباب في وشها. عروسة البحر على وشك مهاجمة روما، ولكن ليا قام بكسر الباب واقتحم الغرفة. أولجا لاحظت وفهمت كل شيء وبتروح لوالدها، لكن والدهم امتنع عن مقابلتهم وقال لهم يروحوا. ولكن بمجرد لما والدهم بيعرف منهم ان روما بيلتقي مع فتاة من البحيرة باستمرار بينهار بالبكاء وبيتذكر اللي حصل معاه في الماضي، وبيخبرهم باللي حصل قبل 20 سنة وكيف ضحت والدتهم بنفسها لإنقاذه، وانه منذ ذلك اليوم فقد عنده كل شيء معناه ولا يرى الا عروسة البحر. وبيرجعوا تاني لنفس المنزل القديم ومعاهم ليا.
على امل ان هم يلاقوا حل. روما ومارينا فضلوا في المنزل، لكن أولجا راحت مع ليا على حافة البحيرة، وهناك قفز ليا في البحيرة وبيغطس لحد ما وصل لقبر ومكتوب عليه اسم محفور. قرأ الاسم ووجد أيضا حوالين القبر ده كان بعض الجثث. أحد الجثث رجعت ليه الحياة وهو بيشوفها وبيحاول ليا الهروب منه، لكن الشخص الميت بيحاول يسحبه معاه تحت المية، لكن بطريقة ما تمكن ليا من الخروج، وبمساعدة أولجا بيصل لحافة البحيرة وبيعرف أولجا باسم القبر اللي شافه، ليزا جوريجوريفا. في الأثناء دي على الناحية التانية في البيت بنلاقي مارينا كانت بتجلب المية من خارج المنزل، لكنها لاحظت إن في امرأة بتراقبها عند باب الكوخ، ولما راحت هناك لاحظت إنها غرفة أم روما اللي بتأدي طقوسها فيها، وبتلاقي شبح والدة روما وهي بتتمتم ببعض الكلمات، وخافت منها وهربت ورجعت للبيت. ولما اقتربت من روما فجأة قامت قوة ما بسحبه نحو الطابق السفلي اللي كان غرقان بالمية. مارينا بتساعده، وهنا بتظهر عروسة البحر اللي بتسحبه بنفسها، وبتبدأ مارينا في جذب روما وركل عروسة البحر وإنقاذه. أولجا بتفكر إن ربما الأمر كله بيتعلق بالمشط، وقالت برضه ان عروسه البحر قد انتحرت، لان في السنوات السابقه كان بيتم دفن ضحايا الانتحار على الشاطئ، وده هو السبب ان قبر عروسه البحر تم العثور عليه في قاع البحيره بعد ان غرقت القبور دي في الميه بعد بناء السد. وقررت مارينا اداء نفس الطقوس مثلما اعتادت والده روما ان تفعل، وبتطلب من ليا انتظارها خارج الكوخ بينما تبدا مارينا الطقوس في الداخل. في غضون ذلك بتظهر عروسة البحر امام ليا وبتساله نفس السؤال، هل بتحبني؟ وبيجيبها نعم، وقامت سحراه. وراحت سحرت روما كمان وبتجبره على النزول للطابق السفلي تاني، وبتحاول أولجا إيقافه ومساعدته ولكنه بيهاجمها. على الجانب الآخر مارينا بتبدأ الطقوس وبتحط المشط في المية وبتنظر في المرآة وبتتمتم بنفس الكلمات اللي سمعتها من شبح والدة روما، وبيختفي المشط فورا وبتظهر عروسة البحر وهي بتحاول تغرق راس مارينا في المية، والسبب غير معروف. العروسة بتكشف عن ماضيها حيث تقدم شاب بطلب للزواج منها، ولكنه خدعها واتزوج من سيدة تانية، ومع علمها بكده يوم الزفاف بتغضب وبتقتلهم قبل ما تروح تنتحر بالقفز في البحيرة. بعد كده تحولت لعروسة البحر وبقت بتنتقم من الرجالة وبتسحبهم من نهايتهم. بيفوق روما وبيعود لرشده من السحر وراح جري على الكوخ واقتحم. عندها قامت عروسة البحر بانتحال شخصية مارينا وعملت كذا نسخة منها، وكل واحدة منهم بتسأله هل بتحبني؟ ولكنه قدر يتعرف على مارينا الحقيقية ويعبر عن حبه لها ويقبلها، وبدأ كل السحر ينتهي وبقى كل شيء طبيعي. في صباح اليوم التالي ما زال ليا مفتون بعروسة البحر وبحبه ليها، وبينزل للطابق السفلي اللي كان غرقان بالميه. وروما لما راح للطابق السفلي لقاه طافي على سطح الميه، وبدأت عروسة البحر بتاخده معاها. بيحاول روما انقاذه لكنه كان اختفى خلاص، وبيتعرض للهجوم من قبل عروسة البحر مرة تانية، لكن بتوصل مارينا وأولجا لهناك وبيساعدوا روما على الهروب، وبيغادروا جميعا المكان ده على الفور، وبيركبوا السيارة وبيقطعوا مسافة وبتتعطل سيارتهم فجأة بسبب المطر. وبيبدأ روما بالخروج لفحص السيارة، وهنا بتظهر لهم عروسة البحر مرة تانية وبتبدأ المية في ملء السيارة من الداخل، واللي من الواضح إن سببها عروسة البحر. روما بيكسر زجاج النافذة بتاعت السيارة علشان ينقذ روما ومارينا، وبعدها بيتساءل روما ليه ما زالت عروسة البحر بتتبعهم حتى بعد استعادة مشطها وبعد أداء الطقوس، وبيستنتج إن عروسة البحر لن تتوقف عن ملاحقته حتى تحصل عليه هو. وبيجري روما بسرعة للبحيرة وبتجري مارينا وراها عشان تلحقه، ولكنها سقطت في الطريق في حد بيضربها على راسها وغابت عن الوعي. ولما وصل روما لحافة البحيرة بتقترب عروسة البحر منه وسألته مرة تانية هل بتحبني؟ ورد عليها روما نعم، لكن عروسة البحر عارفة انه بيكذب المرة دي لإيقافها فخنقته وسحرته. في البدروم بنلاقي أولجا بتحاول استخدام مارينا كقربان مقابل حياة شقيقها، وقامت بربطها في الكرسي وواضح انها ضربتها. مارينا بتترجى أولجا عشان تتوقف لكنها بتتجاهلها. في نفس الوقت اللي بيصل فيه والد روما وبيقول لأولجا إن إجبار مارينا على التضحية في مقابل حياة أخيها مش هينجح إلا إذا تطوعت مارينا بحياتها بدون إجبار. وبتظهر عروسة البحر قدامهم وبيطلب والد روما منها إنها تعفو عن حياة الجميع، لكنها بتتحول لشكل عروسة البحر واخدت والد روما معاها ونزلت تحت المية. أولجا لما شافت عروسة البحر بتسحب والدها بتحاول تمنعها لكن ما بتقدرش تمسك منها غير شعرها، وبتقدر مارينا تفك ايديها وبتحصل على مقص وبتقوم قص شعر عروسة البحر والشعر بيتحرق، وبتبدأ عروسة البحر بتشعر بالضعف وبالاضطراب لأن قوتها بتكمن في شعرها، وبنلاقيها بتاخد أولجا معاها انتقاما منها. مارينا ما قدرتش تنقذ أولجا أو والدها، ولكن علشان تنقذ حياة روما جريت بسرعة على حافة البحيرة ولقت روما هناك نايم ومخنوق ومسحور، وبتقول لروما ان قوة عروسة البحر موجود في شعرها مش في المشط، ولكن الظاهر ان روما لا يستمع لما تقوله مارينا لانه مسحور. وبتقرر مارينا انها تقفز في المية ومعاها مقص علشان تقص شعر عروسة البحر وعشان تحرر روما من السحر. عروسة البحر بتهاجم مارينا، وبعد فترة من المعركة بينهم تمكنت مارينا من قص بعض شعرها، وده خلى روما يتحرر من تأثير قوتها وسحرها. وطلعت مارينا من البحيرة وبيعانق كل منهما الآخر. ثم سألت روما هل بتحبني؟ ويشك فيها روما انها مش مارينا وانها عروسة البحر جاءت منتحلة شخصية مارينا،
وبدأ في قص شعرها وتحولت لشكل عروسة البحر من تاني، وكل ما يقص شعرها بتفقد قوتها وبترجع تاني للبحيرة. وفورا قفز روما للبحيرة وراح يسحب مارينا وخدها خارج المية وبيحاول يسعفها، ومارينا أخيرا فاقت. وأثبت الاتنين مارينا وروما إنه حبهم الصادق هو اللي خلاهم يكسبوا المعركة مع عروسة البحر. شكرا للمشاهدة، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.